بتفكري إنه الحياة حلوة بقصور وبكل شي مأمن لك، بس اللي أنا أكيد منه إنك منك مبسوط. أنا كتير بحبك. ضاعوا اشتقت لي وضيعوا الكل معهم. لحقتي تشتاقي لي؟ شو معقول يكون بني؟ وصلاح أنا اللي بدي طالب بحقي وحقك، صار لازم يحكي بيو. ما بدي حدا يفوت لعندي، عندي حديث أنا وصلاح. أنت شو عم تعمل؟ إنه شو بدك أعمل دينا؟ شو بعد فيي أعمل؟ قولي لي. آخر الليل حقي عند فريد. شو عم تقول؟ وبدي آخذه. شو عم تقول صلاح؟ يوميا بعد الأخبار على MTV.